اولا يعطيك الصحه استاذه ياسمين بولجدري على لا بريزونطاسيون، كانت ما شاء الله. دكتور فاطمه، اكتشفنا جوانب جديده في شخصيتك وابحاثك ومسارك المهني، خاصه انه في الكامب الناس كامل ما شبعتش منك. يعني ديجا راح نبدا معك باول سؤال اللي عييت نطلعه نهار الكامب وما لحقتش، دونك جو بريفير نبدا به. فوالا، دونك هل وجدتي صعوبة في التأقلم في اليابان وخاصة اللغة وطريقة الدراسة عامة في اليابان؟ دونك الصعوبة هي دايما كاينة من وين نروحوا في مكان ما نعرفوش، دونك نكونوا كما نقولوا خارج كيفاش نقولوا بالعربيه اوت اوف كومفورت زون، خارج منطقه الامان. فوالا، خارج منطقه الامان اكزاكتومون. دونك كي تخرجوا من بيت تاع الوالدين هما يحمونا بزاف، وبعد احنا الجزائريين بزاف قراب لوالدينا، دونك الوالدين يحمونا بزاف. دونك كي نخرجوا من البيت تاع الوالدين شغل اوني كونفرونتي او موند ريال اللي ما كناش نشوفوه كي كنا محميين مع عند والدينا. وهاد les étapes ils jouent à chaque fois, donc on a toujours peur quand on connaît pas l'environnement اللي رانا فيه. دونك في اليابان كي رحت en France ça va parce que la France راها معمره بالجزائريين، دونك ماشي مشكل تمشى برا تهضر غير شويه جزائريه يجاوبوك. دونك كي رحت لليابان وي يا يو هاد شغل ما فهمت والو، كي ما نكذبش عليكم لو بروميير جور كي وصلت اوطون قبل ما نجي كنت ميته بالفرحه غادي نروح لبلاد جديد وغادي نكتشف صوالح جدد وكاع، بصح النهار الاول كي وصلت قعدت نقول يا يما واش درت ما نفهمش، شوفي يهضروا معايا ما نفهم، نحوس نقرا حاجه ما نفهمها. دونك c'était vraiment je me suis retrouvée comme un enfant في عالم ما يفهم والو، وكي شغل ما خممتش بزاف هذاك الخوف ولا، باسكو بديت نعقل. وصلت لليابان le 31 janvier 2016 le 1er février بديت نخدم. دونك انا درتها بالعاني باش ما نقعدش وحدي هذوك الايامات وجو ديبريم ولا. دونك بديت نخدم، كي بديت نخدم في اللابوراتوار تم تأقلمت وتم شفت كانوا بزاف لي زيترونجي مع لي جابوني كي بارل en anglais، donc c'était pas voilà c'était pas si difficile que. C'était quoi la deuxième partie de la question? La deuxième partie قال لك طريقة الدراسة عامة في اليابان، يعني كيفاش شفتي السيستم يونيفرسيتير تاعهم تما؟ داكوغ. دونك انايا ما قريتش هنا في اليابان بصح قريت، دونك عندي اون ايدي على السيستم جابوني. دونك السيستم جابوني هو مختلف بزاف على السيستم فرنسي. قريت في فرنسا دونك وقريت في الجزائر، دونك عندي اون ايدي على السيستم فرنسي. وجي في اوسي دي زيكول ديتي en Europe، دونك كانت عندي اون ايدي على السيستم ايدوكاتيف. دونك في اليابان هما يركزوا بزاف على التطبيق. Ça veut dire que في الباشلر ديغري عندي لي زيتوديون تاوعي يبداو ستاج تاعهم في اللابوراتوار ويبداو يكتبوا في المقالات العلميه في لا تروازيام لا دوزيام و تروازيام اني تاع لا ليسانس. ولا دي فام لا على بالك دي فام عاده كي داو الباك قراو العام الاول تاع لا ليسانس، العام الزاوج تاع لا ليسانس يجوا هكا ما عارفين والو بيردو. بصح شوالا تكون عندهم حاجه مليحه، واحد كي يكون صغير ما يخافش رايت ياخذ بلوس دو ريسك، ياخذ بالخف لي ريسك اكزاكتومون. انا الخطره الاولى كي قالوا لي كي ديريكتور دو تيست تاعي قال لي فاطمه خاصك تكتبي لارتيكل تاعك في العام الاول تاع لا تيز، انا كاتبه لي جبل هذيك ليكريتور تاع لارتيكل، كانت تبان لي جبل كيفاش نبدا وكيفاش نكمل، وانا بالك مانيش على هوتور بور écrire un article، donc il y avait un problème de confiance en soi tu vois.
اي باسكو علاش باسكو كنت عارفه شعال هذوك لي زارتيكل ماشي سي ديفيسيل مي شعال سي كومبليكي ولا باسكو قريت بزاف لي زارتيكل وكانوا يبانوا لي هاد الناس اللي كتبوا هاد لي زارتيكل عقلهم معقد باش نجموا يشوفوا هذاك الديتاي وكاع. Et où j'ai vu, voilà, où j'ai vu les les jeunes qui بداو très très jeunes. أنا j'aurais aimé نبدا كيما قال لك très très jeune. Donc ماذا بيا les professeurs يعلموا les étudiants يكتبوا مقالات très très jeunes. D'accord. Juste نكمل. تفضلي فاطمة. قلت لك يتعلموا يكتبوا très très jeunes. même شي في مقالات كما قال لك عالميه سي با غراف مقاله دونك كون يكون زعما شغل مقالات معليش ناس ناسيونال ولا راه بالك راه كاين مي avec un impact factor très faible ولا اللي تقبل هاد المقالات تاع لي زيتوديون سي très très encourageant. دونك انا جي في باللي كي نقول له دير الدرافت ولا نقول ليتوديونت بدي في الدرافت على بالك يبدو في الدرافت يبداو يجيبوا لي زيدي تاعهم هاكم كيما يقول لك حنا مربجين بصح انا نقول لهم ربجوها معليش قلت لها بعد برك كتب انا معاونك باش نستفوا ايام ساكن يقول لك صح يكتبوا هكا سي با اورغانيزي بصح كي نقراها الخطره الاولى ونقول له كومون il organise نقول لك حاجه يعاود يجي السمانه الجايه اورغانيزي لو تروك نقراه 2 fois ou 3 fois et c'est bon pour publier. Donc ça c'est très c'est quelque chose qui m'a vraiment marqué في l'éducation japonaise. يبغوا تطبيق بزاف ويبغوا les exemples كي يتعلموا حاجه عندهم l'exemple لحداها. Et donc voilà. Juste نكمل un petit peu la question ou la réponse à la question. J'avais la chance aussi قريت في la Corée du Sud. Et aussi la même chose, ils ont le même système que les Japonais et tout. Et aussi vrai كما قالت فاطمة نبداو يكتبوا les articles في الماستر 1 ماستر 2 في ليسانس bachelors last year bachelors و master 1 and master 2 عندك la possibilité بتكتبي des articles généralement on vise des articles تاع des conférences généralement des conférences Exactement. Une fois l'article تاع الكونفيرونس قبلوه وتبوبليا et tout نقدروا نبداو نخمموا في ان vrai article تاع جورنال ولا مي لا بلوبار تاع لي زيتيديون ماستر 1 ماستر 2 في الجامعات اليابانيه وفي الجامعات الكوريه يكتبوا دي زارتيكل يبدوا يكتبوا في دي زارتيكل article research articles. Donc c'est ça qui est très très bien. En plus حاجه مع لي جابوني مع لي كوريا ils sont très stricts. كي تقولي لهم كيما قلت لك فاطمه كي تقولي لهم خصني درافت سي دون 2 jours 3 jours صاير عندك درافت تعاودي تقولي له بلي فوالا البلان هذا ما عجبنيش الا تبع البلان هذا جديد ثاني 2 3 jours راه عندك الدرافت avec le nouveau plan فهمتي très très réactif. C'est des gens qui travaillent ou qui travaillent. C'est déjà une valeur ajoutée pour leur carrière. Imagine un étudiant il travaille déjà عنده في البورتفوي تاعو. Exactement. هما الهدف سي صح الهدف كيعطوا له شوا كي تكوني ماستر تخرجي ماسترز ديجريز وعندك ان بابي ولا دو ça veut dire عندك possibilité de faire la recherche. Donc في السي في تاعك تقدي تبوستولي بور بي اتش دي ولا دون مانيير فاسيل فريمون فاسيل ولا بغيتي تروحي تخدمي فاني في لونتربريز تروحي تخدمي دونك سي سا كي